من نهار اللي وعيت بان طاقتي هي راس مالي، وهي اللي تخليني انني ندوز النهار ديالي بيسر او لا ندوزو غير بالكشايف. وبعض المرات شي حوايج كيكونوا بساط نقدر نديرهم بكل سهوله، كيجيني بحال هزه شي حمل ثقيل على كتافي. علاش؟ لان ديك الطاقة اللي عطاها لي الله سبحانه وتعالى كنضيعوها في شي بلايص اللي ما كنكونوش رادين فيهم البال. مثلا غير بعض المرات كتكون شي فكرة مبرزطه لينا راسنا، كتبقى غير كتساري لينا في عقلنا وما عندها فاش تفيدنا، فكوني متاكدة انها كتغدى ليك على هاد الطاقة ديالك وكتستنزفك. ومني كتحتاجي ديك الطاقة انك ديري بها شي حويجات اللي انت عواله ديريهم في داك النهار، كتلقاي راسك تعبانة وعييتي وما عندك جهد وما كتعرفيش شنو السبب. حتى انا كنت بحالك، ما يبقاش فيك الحال، ولكن نهار اللي دقت الحلاوة ديال انك تحتفظي بطاقتك لنفسك وتوجيها في الحويجات اللي غادي يفيدوك في حياتك، كتولي ديري غربله كبيرة سواء لافكارك، سواء الناس اللي كتدخليهم في حياتك، سواء الناس اللي كتشاركي معاهم اليوميات ديالك، وكتحسي بواحد الراحة يا سلام. وماشي الريح اللي جاي يديك، خاصك فقط تفكري وتوجهي طاقتك في الاتجاه الصحيح.